معلقه ديال الابزار ونص معلقه سكينجبير. زيت العود. وشوية ديال السمن. شوية ديال السمن. شي جوج عويدات ديال القرفه. والقزبر مربط. والملحه. واخا. اذا صافي هادشي اللي غادي نحتاجو. وشي جوج بصيلات. وعندنا حيت من بعد غنزيدو البصله. واخا. شي جوج بصيلات معرطين. خلاص غنشدو عليها في الكوكوط حتى طيب. من بعد فاش نحلو الا لقينا غنقدروا نلقاو الفراخ طابو اللوز مازال، حيت اللوز كياخذ طياب شوية. لا وبلاتي غير بشوية علينا، ما تزربيش علينا لاله في الطريقة، غير بشوية. اذا اول حاجة ها انت خديتي الطنجره ياك اللي غادا طيبي فيها، درتي فيها دوك الفراخ اما ديال الدجاج اولا ديال الحمام. واخا كتضيفي معاهم كل شيء. غنضيفو معاهم كل شيء. القزبر المربط والعطريه اللي قلت. وشي جوج بصيلات واللوز. واللوز. اذا كل شيء تنضيفوه، وديك الزويته البلدية حتى هي معاهم. والسمن. والسمن. واخا. هما كيديروا اما السمن ولا الزبدة، حيت كاين اللي ما كياكلش السمن، ولكن السمن من الاحسن. واخا. فاش غادي نخليوها طيب. وبلاتي ليلى ضفتي معاهم الماء؟ ضروري. تقريبا شحال ضفتي ديال الماء تقريبا؟ ماشي بزاف، حيت البصله هي غتطلق الماء غتطلق ديالها. الماء ديالها. غادي نزيدو واحد نص يطرو د الماء او يطرو ولا ربع. ماشي. واخا. كتسدي عليهم شحال كتخليهم تقريبا المدة؟ كتخليهم واحد نص ساعة د المكان. غادي من بعد ملي غادي نحلو الكوكوط غادي نلقاو اللوز. المهم غالبا اللوز ما كيطيبش، كيطيبوا الفراخ قبل. غادي نحيدو الفراخ ونخليو اللوز يطيب، وغنزيدو معاهم البصله مقطعه طويلة. البصله مشنفه هكاك طويلة. مشنفه. او راه كاينين واحد البصيلات كيتباعوا صغيورين قد الراس ديال الثومه. دوك الكريكبات ديال هادوك البصله كنلوحوهم الصغار. صحاح. هادوك كنخليهم صحاح. كنلوحوهم يزيدوا يطيبوا مع اللوز. صافي غادي عينا ميزاننا ديك الساعة مع الطياب، غنشوفوا الكمية ديال اللوز شحال، واش باقي بزاف ولا شوية ديال الطياب. غنردو معاهم البال، حيت البصله ما خصهاش طيب، تبقى مفرزه هكذا. ياك. فاش صافي غادي نحلوها ندوقوها ونقليوها، الا شفناها مازال شي شوية الماء غالبا غادي يجي الطياب هو هذاك. غنزيدو مع غادي فاش غتبغي تقدميها غادي تحطي ديك البصله على الوجه، ويمكن لك تزينيها بالبيض ديال السمان حتى هو تزيديه مع ديك البصيلات. وديري المعدنوس من الفوق خضر. حتى كتصبيها في الغطار وكتزيدي المعدنوس من الفوق خضر، كيجي زوين، كيعطي منظر زوين وكيجي لذيذ معاه حتى هو. واخا. الله يعطيك الصحة. وهاد الوصفات هكذا كيكونوا مزيانين بزاف لهاد الوقت، مثلا دوك الفراخ ديال الحمام او لا مثلا الفراخ ديال الدجاج البلدي، او لا كاين حتى الناس اللي كيستهلكوا مثلا الحجل. الحجل كذلك كاين بزاف ديال الاسر المغربية اللي كتبغي انها تستهلكوا مثلا، فتيجي ولدات بزاف بهاد الطريقة ديال البصلة مع اللوز. كيجي ولدات بزاف، كتسمى القدرة هذه. هذه القدرة، هذه أكلة ديال فاس. القدرة ديال، القدرة. طبعاً، فاس. واخا.